السلام عليكم، معكم الأستاذ عادل في فيديو جديد بالنسبة للسنة الثالثة دولي. في هذا الفيديو غادي نهضروا على جيومتري دون ليسباس. هاد كلمة جيومتري دون ليسباس هي فضفاضة بزاف. حنا غادي نركزوا في هذا الفيديو في هذا الدرس هذا على جوج ديال الأمور. غادي نركزوا أولا droite perpendiculaire à un plan. كيفاش يكون عندنا واحد المستقيم عمودي على المستوى droite perpendiculaire à un plan. وغادي نشوفوا agrandissement et réduction du solide. كيفاش نديرو التكبير والتصغير ديال المجسمات. صافي. دونك غادي نبداو ب droite perpendiculaire à un plan. Définition. On dit qu'une droite perpendiculaire ou orthogonale, اما تنقولوا perpendiculaire ولا تنقولوا orthogonale à un plan lorsqu'il est orthogonal à deux droites séquentes du plan. باش يكون عندنا ان droite perpendiculaire à un plan خصو يكون perpendiculaire على دو droites séquentes. في هذا لو بلون هذا خصو يكون عمودي على جوج ديال المستقيمات تكون متعامده في هذا لو بلون. دابا حنا نفترضوا هذه السبوره هذه هي لو بلون. دابا او هذا هو لا droite. باش يكون لا droite perpendiculaire خصو يكون جاي بهذه الطريقه. صافي. ولكن مثلا في التمرين مانيش نقولوا في التمرين الجواب المستقيم جاي بهذه الطريقه لانه بيربونديكولير. خصو يحقق واحد الكونديسيون. داك الكونديسيون هو خصو يكون بيربونديكولير ا دو دروات. نعطيك واحد المثال علاش خصو يقولوا دو دروات بالضبط ماشي واحد دروات ماشي ان دروات فقط. دابا نفترضوا هاد لا دروات هذا هو مع هاد لا دروات هذا هما كي دايرين بيربونديكولير. ولكن هاد لا دروات ماشي بيربونديكولير على لو بلون اللي هو هاد السبوره. علاش ماشي بيربونديكولير عليه؟ لانه بيربونديكولير على واحد المستقيم فقط. صافي. دونك باش يكون بيربونديكولير خصو يكون بيربونديكولير ا دو دروات. غادي نعطيكم واحد اكزومبل اللي غادي يكون نحاولوا ما امكن يكون شويه واضح. نفترضوا عندي هنايا هادو دو دروات، هادو دو دروات سيكونت. صافي. اون او مثلا هاد لو بوين هادي هي او. صافي. دابا الا خدينا هاد لا دغوات هذا اللي بالصفر مع هاد لا دغوات الاول كي دايرين هادو بيربونديكولير. ولكن هاد لا دغوات اللي بالصفر ماشي بيربونديكولير على هاد لو بلون هذا اللي تحدد بهاد لي دو دغوات. علاش؟ لانه بيربونديكولير على واحد دغوات فقط، واحد المستقيم. دونك الا وضعنا هاد المستقيم اللي بالصفر بهاد الطريقه غادي يكون بيربونديكولير مع المستقيم الاول وغادي يكون بيربونديكولير مع المستقيم الثاني اللي هو هذا. صافي. دونك ملي غادي يكون بيربونديكولير عليهم بجوج فهو بيربونديكولير على المستوى كامل. دونك بور مونطري كو كاين droite perpendiculaire à un plan, il faut montrer que la droite est perpendiculaire à deux droites séquentes. وهاد لي دو droites séquentes خصهم يكونوا dans le plan. صافي. inclus dans le plan. دابا هنايا غادي نحاولوا نرسموا الشكل ديال هاد لا ديفينيسيون. غادي نرسموا ان بلون. ان بلون في هاد الهندسه الفضائيه غالبا ترمزوا له ببارالي متوازي الاضلاع باراليلوغرام. صافي. دونك هنايا غادي نرسم واحد باراليلوغرام. هذا ما تعنيش باراليلوغرام، تعني بانه لو بلون. هذا هو ماشي ضروري يكون باراليلوغرام بالضبط، يعني نحافظ على القياسات الى اخره. دونك هنايا هذا هو لو بلون بي. لو بلون بي. دونك هنايا غناخذ ان دروات دي. غناخذ ان دروات دي اللي خصو يكون بيربونديكولير على هاد لو بلون بي. لو بلون بي. دونك هنايا ها هو لا دروات دي غيتلاقاو هنا وغادي يكمل بنقاط متقطعه. علاش؟ لان ما تيبانش هاد البلاصه وتنكملو هكا. دابا هنايا عندنا لو بوين او ها هي وعندنا لا droite D. هاد لا droite D باش يكون perpendiculaire au plan P خصو يكون perpendiculaire à deux droites appartient ou inclus dans le plan P. دونك هنايا غادي نرسم واحد لا droite هذا الاول ونشكل بيناتهم اونغل دروا، زاويه قائمه. دونك هنايا نقدر نسمي هاد لا droite الاول L1. Donc la droite D est perpendiculaire à la droite L1 au point O. D'abord, ما كافيش، خصو يكون كذلك perpendiculaire
a une droite مثلا L2 le point O. Donc la droite D perpendiculaire à la droite LA est perpendiculaire à la droite L2. La droite LA et L2 sont 150 au point O. Donc d'abord, ممكن نقولوا بأن la droite D est perpendiculaire au plan B. Vous savez, هذا la définition. دابا نشوفوا propriété. فهاد البروبريتي شنو تتقول؟ تتقول لك si une droite est perpendiculaire à un plan, alors il est orthogonal à tous les droites du plan. إذا كان عندنا واحد المستقيم عمودي على شي مستوى فهو عمودي على جميع المستقيمات اللي كاينه في المستوى. دونك هنايا غادي نفترض بأن هاد الضغط هذا اللي بالصفر هو بيربونديكولير أو بلون ديال هاد لو طابلو هذا. بيربونديكولير يعني تيجي بهاد الطريقة. صافي؟ هاد المستقيم اللي بالصفر عمودي على المستوى ديال السبورة. أي مستقيم خديناه في المستوى ديال السبورة وتيمر مع هاد النقطة ديال هاد المستقيم غيكونو تيشكلو زاوية قائمة. صافي غادي يشكلو أونغل دروا بمنزلة. غيكونو دو دغوات بيربونديكولير. إذا إلا كان لا droite perpendiculaire au plan فهو perpendiculaire à tous les droites qui sont dans le plan. صافي؟ يعني هذه هي البروبريتي. دابا غادي نشوف واحد ليكزومبل كيفاش نستعمل هاد لا ديفينيسيون وهاد البروبريتي. صافي؟ دابا غادي نشوف واحد ليكزومبل اللي غادي نحاولوا نستعملوا فيه لا ديفينيسيون اي لا بروبريتي. عندنا في هاد ليكزومبل هو عندنا واحد الشكل هو بريزم دروا. هذا معروف ياك مشهور القاعدة. دونك في هاد البريزم دروا السؤال اللي قالوا لنا هنايا هو مونطري كو AD هاد لا droite AD est perpendiculaire au plan DEF. بين قوسين لو بلون ترمزوا له بواحد الحرف مثلا تنقولوا له بلون بي ولا ترمزوا له بثلاثه الحروف. مثلا كيكون نرجعوا للمستقيم عندنا المستقيم اما نقدروا نقولوا لا droite AB تنقولوا هكا لا droite AB و تنقولوا لا droite مثلا D. في لو بلون تنقولوا لو بلون بي ولا تنقولوا مثلا لو بلون A B C. غير خص يكون عندنا هاد لي 3 بوين خصهم تكون سون دي بوين n'est pas aligné. ما خصهمش يكونوا دي بوين alignés. صافي ما خصهمش يكونوا دي بوين alignés. لا عطاوك ان تريونغل هما n'est pas دي بوين alignés. دونك هنايا نبداو. السؤال هو مونطري كو AD بيربونديكولير على لو بلون DEF هو اللي كاين لتحت. صافي دونك باش نبينو بان هاد لا droite AD بيربونديكولير لو بلون DEF خصنا نبينو بان AD بيربونديكولير ا دو دغوات وهاد لي دو دغوات خصهم يكونوا 50. صافي حنا عارفين في لي بروبريتي ديال بريزم دروا لي فاس لاتيرال سون دي ريكتونغل. الاوجه الجانبيه هما عباره عن مستطيلات. دونك هاد ADFC est un rectangle. Donc il a qu'un ADFC est un rectangle, donc AD perpendiculaire à DF. Donc là, on a AD perpendiculaire à DF. علاش نقدروا نديروا بين قوسين لان car ADFC est un rectangle. صافي de même عندنا AD perpendiculaire à DE. علاش AD perpendiculaire à DE لان ADEB est un rectangle. Les faces latérales ديال prisme droit sont des rectangles. Donc عندنا كذلك AD perpendiculaire à DE. Il a qu'un perpendiculaire à DF et perpendiculaire à DE. Donc DF et DE sont deux droites séquentes en D. Donc AD est perpendiculaire au plan DEF. كامل. Donc d'abord donc AD est perpendiculaire au plan DEF. احنا بينا بان كيفاش بينا بان استعملنا لا ديفينيسيون بينا بان واحد ان دروات بيربونديكولير ا ان بلان. صافي دابا نشوفوا مثلا مونطرون كو نشوفوا البروبريتي. شنو تقول البروبريتي؟ تقول لك بان الا كان عندنا ان دروات بيربونديكولير ا ان بلان alors est perpendiculaire à toutes les droites qui sont dans le plan. دونك هنا مثلا نديرو مونطرون كو نشوف دابا نزيد ان بوان هنايا نسميها مثلا ام نسميها اي حاجه ماشي ضروري في الميليو في شي مكان. دونك هنا ام نقدروا ناخذوها تاعنا
هذا دي ام ما تيبانش حتى هو، خصنا نديرو بخطوط متقطعة. دابا montrons que AD est perpendiculaire à DM. Montrons que AD est perpendiculaire à DM. Donc نستعملوا la propriété. تقول la propriété تقول بأن AD perpendiculaire à DEF, le plan DEF, et DM il inclut ou appartient à le plan DEF, donc AD est perpendiculaire à DM. Donc غادي نكتبها. قلنا شنو عندنا هنايا؟ قلنا AD داكشي اللي بينا قبل. شنو بينا؟ بأن AD perpendiculaire à DEF. AD عمودي على المستوى DEF. إذا كان عمودي على مستوى DEF فهو عمودي على جميع المستقيمات اللي موجودة ضمن المستوى DEF. من ضمنها هو مستقيم DM. دابا عندنا AD عمودي على DEF et DM. La droite DM est inclue dans le plan DEF. صافي. إذا كان عمودي على DEF فهو عمودي على كل شيء من بينهم DM. Donc AD est perpendiculaire à DM. هاد les deux questions دائما تلقاهم. ما تنقولكش بأن حفظ هاد الطريقة تجاوب. فهم الطريقة لأن يقدر يعطيك الكيستيون بشي صيغة أخرى، يقدر يعطيك شي كيستيون آخر كاع، ولكن أنت خصك تكون فاهم شنو واقع باش نبينو بأنه عمودي على المستوى، عمودي على دو دغوات، من داك المستوى يكون سيكونت. باش يكون عمودي على مستقيم خصو يكون عمودي على المستوى كامل، وداك المستقيم خصو يكون ضمن المستوى. ناخذ واحد ليكزومبل اللي كاملين نتوما تتعرفوه. هذا سميتو باراليليبيبيد ولا بافي دروا، صافي، متوازي مستطيلات القاعدة. نفترضوا حنا هو حتى بريزم دروات هي صالحه بالنسبه لهذا الشيء. هنايا نفترضوا بان هذا هو ادي. دونك الا بغيت تبين بان ادي اي بيربونديكولير على دروات اللي كاين لتحت، خص تبين بان ادي بيربونديكولير على دروات الاول. علاش؟ لان هذا ريكتونغل، و ادي كذلك بيربونديكولير على دروات الثاني لان هذا ريكتونغل. دونك بيربونديكولير على دروات البلون، هذا البلون اللي كاين لتحت. إلا كان بيربونديكولير على البلون اللي كاين لتحت فهو بيربونديكولير على جميع المستقيمات اللي كاينه في البلون بحال هذا. إذا يكون بيربونديكولير حتى على هاد الدغوات هذا. دابا غادي ندوزو للفقرة الثانية. الفقرة هي جديدة ما لقيتوهاش قبل، هي نشوفو ريديكسيون اي اغرونديسمون. صافي. دابا غادي نشوفو الفقرة الأخيرة ديال هذا الفيديو هذا. نشوفو هنا عندنا دو اغرونديسمون اي ريديكسيون، التكبير والتصغير. propriété. Quand on agrandit ou on réduit une figure, si les dimensions sont multipliées par k positif, ضروري خص يكون k positif. k supérieur strictement à 0. Mais يكونش يساوي 0 صافي موجب قطعا. Alors, les aires sont multipliées par k au carré, les volumes sont multipliés par k cube أس 3. ناخذ واحد المثال بسيط هنا وغادي نشرحو كيفاش. عندنا هاد البيراميد A، عندنا البيراميد B، عندنا من A ل B شنو درنا اغرونديسمون. on agrandit لو سوليد A شنو ولا B. من B ل A شنو درنا ريديكسيون. صافي. دابا بغيت نشوف الطريقه كيفاش، علاش نديرو كا او كاري ما تنديروش غير كا، وعلاش نديرو هنا كا كيب، علاش ما تنديروش غير كا فقط. ناخذ واحد المثال بسيط اللي نشوف مثلا كيفاش. ناخذ ان ريكتونغل عنده لارجور ديالو هو 1 واللونغور ديالو هو 2. صافي. ها هو هذا ان ريكتونغل. شنو هو لا سيرفاس ديال هاد لو ريكتونغل؟ هي 2 فوا 1 هي 2 مثلا 2 سنتيم او كاري. دابا نفترضوا حنا بغينا نديرو اون اغروندي هاد لو ريكتونغل. لو رابور دو غرونديسمون ولا لو كوفيسيون دو غرونديسمون نفترضوا هو k ايكال 3. هو k ايكال 3. المهم شنو غادي يقول بان داك الريكتونغل الثاني
يكون عنده في لا سيرفاس يكون عنده 2 فوا 3 هي 6. غادي يمشي مباشره تيديروا التلاميذ ما تينتبهوش هاد كا او كاري و كا كيب. غنشوفوا حنايا نفترضوا بان هاد لي ديمونسيون كبرناهم بثلاثه. اذا هنايا كاين 2 شحال يتولي؟ حنا زدنا وحده اخرى ونزيدو اخر هنايا صافي. دونك شحال ولا عنده هنايا في الطول؟ ولا عندنا 6 مربعات. شحال يولي عنده في الارض؟ يولي عنده 2 مربعات ياك؟ لان لو رابور دو غرونديسمون في هذه الحاله هو 3. اذا شحال ولات المساحه ديالو؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ولا 2 فوا 6 فوا 2 هي 12 صافي. دونك اس في الاول شحال كانت 2 سنتيمتر او كاري. اس بريم في الاخير مي درنا غرونديسمون ولا 12 سنتيمتر او كاري. يعني ما ضربناش في 3. فين ضربنا؟ ضربنا في 3 او كاري صافي. اذا الى مشينا طبقنا القاعده كنا كتبنا اس ايكال كا اس بريم ايكال كا فوا اس غتعطينا 2 3 فوا 2 ايكال 6. يعني هذه لا. اذا شنو خصنا نديرو؟ خصنا نديرو اس بريم ايكال كا او كاري فوا اس و كا او كاري هي 3 او كاري صافي. شحال قلنا؟ لا هنايا مازال ما كملتش هذا، مازال خصني نزيد واحد هنا. ملي ضربنا في 3 خصني نزيد واحد هنا، مازال خصنا نزيدو واحد هنا. اذا شحال ولات عندنا؟ ولات عندنا 18 ياك؟ ولات عندنا دابا الشكل الجديد فيه 18 لان كبرناه بثلاثة. دونك خصني ندير 3 او كاري فوا 2. 3 او كاري هي 9 9 فوا 2 هي 18 صافي. لان نسبة التكبير هي 3. اذا الطريقه هي هذه. وحنا درنا واحد المثال مضاد كونتر اكزومبل باش نبينو بان ما تنضربوش فقط في داك النسبه ديال التكبير ولا النسبه ديال التصغير صافي. دابا ناخذ واحد اكزومبل بالضبط تشوف الطريقه الحساب كيفاش. واخا دابا بعدا نشرحو غير الشكل شنو مكتوب فيه هنايا. هاد لو سوليد هاد لو سوليد هذا ماذا يشكل؟ هو إيتين ريديكسيون، هو تصغير إيتين ريديكسيون ديال من؟ دو سوليد بي. سوليد بي. في هذه الحالة هذه دو رابور. شنو هو لو رابور؟ شنو هو داك؟ إما تنقولو لو رابور ولا تنقولو لو كوفيسيون دو ريديكسيون. دو رابور K إيكال 2 سير 5. ملاحظة أخرى اللي قلتها لكم قبل بأن إلا كان هذا لو رابور ديال غرونديسمون مثلا هو 5 سير 2 لو رابور دو ريديكسيون تيكون لانفيرس ديالو. إلا كان هنا 5 سير 2 خصو يكون هنا 2 سير 5. إلا كان هنا مثلا هنايا 3 هنا خصو يكون 1 سير 3 صافي دايما. إلا كان عندنا داك هذا لو رابور هذا محصور ما بين 0 و 1 تيتسمى ريديكسيون. إلا كان كبر من 1 تيتسمى غرونديسمون صافي. هذه الأولى. الثانية إلا انطلقنا من أ ل بي. دابا انطلقنا من بي ل أ لو سوليد بي ماذا يمثل؟ هذا لو سوليد بي إيتان هو الآخر كان ريديكسيون. دابا غادي يكون أغرونديسمون. إيتان أغرونديسمون إيتان أغرونديسمون دو solide A de rapport نسميوه مثلا K prime إيكال 5 سير 2. شوف إلا كان عندنا ريديكسيون خص يكون هذا لو رابور هذا خص يكون ما بين 0 و 1. ها هو شوف 2 سير 5. إلا كان عندنا أغرونديسمون خص يكون كبر من 1. ها هو مثلا هنايا 5 على 2. دابا غادي ناخذ مثال نفترضوا. شوف ناخذ مثال نفترضوا بان عطاونا في دو ا في هنا كيبصوا في ا ايكال 20 سنتيمتر كيب. نفترضوا بان
عطاونا بان هذا الفوليوم ديال هذا البيراميد ا هو 20 سنتيمتر مكعب. واحد الملاحظه غير باش ديروها حتى هي في الراس، بان شوف في لي زير شنو تنديرو كا او كاري وتنحسبو سنتيمتر مربع. في لي فوليوم تنحسبو كا على بويسونس 3 وتنديرو حتى سنتيمتر على بويسونس 3. هذه ملاحظه فقط، ماشي تحفظ الرياضيات، ما تحفظها غير باش تقارن ما بين النتائج، خصك تفهمها ماشي تحفظها. بغينا نحسبو في ديال بي، دونك في ديال بي ايكال تناخدو داك الكوفيسيون ديال اغرونديسمون. الكوفيسيون في هذه الحاله شنو هو؟ سميناه كابري، ياك سميناه كابري على بويسونس 3 فوا كابريم على بويسونس 3 فوا في دو ا. صافي هذه هي الطريقه ملي تنتحولو من الفوليوم للفوليوم تنستعملو داك لو رابور تنديرو على بويسونس 3 كيب. دونك هنايا تنديرو في هذه الحاله 5 سير 2 على بويسونس 3 فوا 20 سنتيمتر كيب. 5 على بويسونس 3 هي 5 فوا 5 فوا 5. 5 فوا 5 سي 25 فوا 5 سي 125. 125 divisé 2 à la puissance 3 هي 2 fois 2 fois 2. 2 fois 2 هي 4 fois 2 هي 8 fois 20. من درنا الكالكيل شحال خرجت لنا؟ المهم على حاسبه هذه حاجه بسيطه غتعطيني 312.5 سنتيمتر كيب. صافي لان هنايا تيبان الا كاين تلميذ شنو غادي يمشي يكتب؟ غيمشي يدير 20 في 5 على 2. لا شوف شحال كبرات بواحد المسافه كبيره بزاف، كبرات بواحد الحجم كبير بزاف. صافي دابا ناخذ واحد المثال ديال السيرفاس. نفترضوا بان عندي اس ديال بي، نفترضوا عطاونا، نفترضوا انا مثلا نفترض بان عطاونا 50 سنتيمتر او كاري. اللي طالبيننا هو اس ديال ا. دونك اس ديال ا كي درنا من بي ل ا درنا ريديكسيون، درنا تصغير. دونك اس ديال ا خصنا نستعملو كوفيسيون دو ريديكسيون. شنو هو هاد الحاله؟ هو كا على بويسونس كوا على بويسونس 2. ما خصناش نخليو هكاك. ملي تنمشيو لي لونغور تنديرو فوا كا لي لونغور لي ديمونسيون. ملي تناخدو لي سيرفاس تنديرو على بويسونس 2. ملي تناخدو لي فوليوم تنديرو على بويسونس 3. دونك هنا فوا اس بي. هاديك كا هي شحال هي؟ كا هي 2 سير 5. حنا بغينا تصغير دابا لي صغار، يعني عندنا 50 غادي يولي شي حاجه قل من 50. هنا عندنا 20 غادي يكبر غادي يولي شي حاجه اكثر من 20. صافي فوا اس دو بي هو 50 سنتيمتر او كاري. دابا هنايا 2 على بويسونس 2 هي 4 هي 2 فوا 2. 5 على بويسونس 2 هي 25 فوا 50 سنتيمتر او كاري. دونك في الاخير غادي نحاول نحسب هادشي. 4 فوا 50 هي 200 ديفيزي بار 25 كتعطيني 8 سنتيمتر او كاري. في الاخير ديال الفيديو غادي نقول لكم بان تنحتاجوا شي حوايج مهمين خصكم تراجعوهم، اللي هما كيفاش تحسب لو فوليم و ليغ لاتيرال و توتال ديال مجموعه ديال لي سوليد. شكون هما؟ بريزم دروا، من هذا حتى هو بريزم دروا تيتسمى بافي دروا ولا باراليليبيبيد، تا خصك تعرف كيفاش تحسب لو فوليم ديالو الى اخره. ولو كيب، وخصنا كذلك البيراميد و ايكون دو ريفوليسيون و لو سيلندر. هادو غادي نحاول ما امكن في الفيديو في الديسكريبسيون لتحت في الوصف غادي تلقاوهم. غادي ندير مثلا تما شي دوكيمون اللي فيه، لان هادو قريتهم قبل، قريتهم في بريمير، قريتهم في السنه الاولى اعدادي والسنه الثانيه. غادي نحاول ندير لكم تما على شكل بي دي اف وتقراوهم اللي كنساهم، لان غادي نحتاجوهم بزاف. جميع التمارين خصنا ضروري نحتاجو شي شكل من الاشكال، واخا ما نحتاجوش كاملين، في اي تمرين تحتاج شي شكل. صافي يلا نتمنى تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو. الى فيديو اخر ان شاء الله.